قبل ما نبدأ صلى على النبي. وقصتنا النهاردة عن بنت غنية بتقع في حب حارسها الشخصي، وده اللي عاوز ينتقم منها بس بيتصدم لما بيعرف الحقيقة. فيا ترى هيقع في حبها بعدها ولا لا؟ ده اللي نعرفه. بس لو أول مرة تشوفني اشترك في القناة يا زميلي، وما تنساش اللايك والسبسكرايب والشير، ويلا نبدأ. قصتنا بتبدأ مع الحديث عن إن البشر خلصوا كل المنتجات الحيوانية، وده اللي خلاها تعاني من أثر الانقراض السريع، وبالتالي في الشركات اتدخلت علشان يحافظوا على الثروة الحيوانية عن طريق إدخال اللحوم المعدلة وراثيا للتصنيع. ومن أهمهم هي شركة بي إف اللي خاصة بتصنيع اللحوم النباتية والمعدلة الوراثية. وبرضه بيتكلموا عن الملابس اللي بتستخدم من جلود الحيوانات، وإن شركة بي إف نجحت في صناعة نفس الجلود دي، وإنهم اتطوروا أكتر من أي وقت قبل كده، والإنجاز ده كل بيحييه أصلا. فبنروح للشخص ده واللي اسمه تشاون، واللي بيكون رايح الحفلة، واللي بتكون بتقدمه هي جاي يون، واللي بتشكرها ما تحضرهم سواء اونلاين او اوفلاين، وبتتكلم على انجازاتها. وتشاون بيروح يتابعها وهي بتتكلم على الانجاز اللي عملته، بس بيكون الشخص ده واللي اسمه كيم، وده اللي بيكون باحث، وكمان سيو بيكون مساعده، وكمان جيونغ وهونغ. بس يوم بتشرح ان رمز الشركه بتاعتهم اللي بتدل على انها بدون دم، وده يدل على تصنيع اللحوم، والحقيقه انهم حبوا يوسعوا التقنيات بتاعتهم وبقت بتشمل المنتجات البحريه والاسماك، وده اللي بيكون حاجه اول مره تحصل. بس في الحقيقه تشاون بيتخيل الحرب اللي كان فيها، ولا من الواضح انها مأثره فيه. فهنا يوم بتقول ان كل منتجاتهم خاليه من الخطر ومن الدم ومن كل حاجه خطيره، وانهم بيعملوا ده عشان يحموا العالم من الصراعات على الطعام، وان بعد 6 شهور هيطوروا البذور وهيتطرقوا للنباتات المره الجايه وبيحيوها. واول ما بتخلص كان بيطلع بيعرف بنفسه، بس يوم بتمشي وبتلاقي احتجاجات عليها وبيعتبروها انها قاتله، وحرفيا جزء بيكون معاها وجزء بيكون ضدها، وده بسبب الشركه خاصه بيها، وبتروح تسمع اغاني وبيكون مش هاممها اي حاجه من اللي بيحصل ولا من المعارضين اللي عايزين يكسروها اساسا. وكل خناق ده وهي بتكون مش هاممها خالص، بس ده بيحصل تحت متابعه من تشاون، واللي بيفتكر موت زمايله ومعاناته للنجاح بعد الحرب اللي حصلت، وبيمشي لما الشرطه بتيجي عشان تفك الاشتباك ده. والاعلانات الخاصه بالشركه دي بتكون معروفه جدا، فبيعدي الوقت مع الزحام المعتاد في كوريا، والساق بتاسف على الزحام اللي موجود، وبتشوف احتفال الكل بالكريسماس وبتكون حزينه، وخصوصا لما السماء بتمطر، وبتفتكر نفسها زمان وبتكون حزينه، بس تتجاهل الامر. والشخص ده بيكون متابعهم، وفجاه في شخص بيتحدف على عربيه يون وبيخليه يغمى عليها، وون بيروح يساعده. فالاخبار بتنتشر عن اللي حصل، وجاي ده بيطمن على يون، خصوصا ان شخص ينتحر في عربيتها ده مش حاجه طبيعيه. فبنروح ليون وهي في المشفى، وبرغم كده بتشوف الحادث، بس بيكون معاها سان اون وده قائد فريق البحث، وبتعرف ان الشخص مات بسبب تمزق اعضائه، وبيكون صعبان عليها وبتشوف الفيديو، بس انها بتشوف وجود وون وبتستغرب منه. فهنا جونغ بتوصل، وبيكون عايزين يحققوا مع الحراس الخاص بيهم علشان هم اللي مشوها من الطريق ده مخصوص، ولازم يعرفوا هم بيوظفوا مين علشان ممكن يكون فيهم خاينين عادي. وبتستغرب ان جاي بعت لها ورد، فهنا تفضل تفكر في تشاون ومش عارفين هو ازاي اتدخل في الحادث وهو ملوش علاقه بيه، وجونغ بتكون شافته قبل كده، ويون عايزه تعرف وتفتكر هو مين بالظبط. فبنروح لون اللي بيكون في البيت، وكل شويه يفتكر خدمته في الجيش، وبيكون مش عارف يعمل ايه، بس بتخطى الامر وبيروح يعمل له قهوه علشان يعيش حياته عادي. والحقيقه بشوف الاخبار عن شركه بي اف انها مش كويسه، فبنيجي قبل نص ساعه مع السيو اللي بيكون راح المختبر، وبيلاقي ان حصل هاكر للملفات الخاصه بيهم، وعايزين مال كتير منهم لما يقفلوا الملفات دي. وبيلاقي ان المختبر الخاص بيهم بس هو اللي اخترق، وجايز يكون اثر الاختراق ده هو اللي نشر المقاله، واللي بتقول ان اصل منتجاتهم هي جراثيم، وان ابحاثهم غير شرعيه، وكلهم بيتكلموا هم مرتبكين ومش عارفين يعملوا ايه. ويوم بتقرر انها تمشي وتتخلى عن تعبها ده شويه، فجونغ بتروح تزور رئيس الاخبار اللي بيعرفها ان الاخبار وصلت ليهم عن الجراثيم اللي في منتجاتهم والابحاث الغير شرعيه، وان الاخبار دي جات له عن البريد الالكتروني، وان ده بيقول انهم بيستخدموا بكتيريا. والحاف ان اللي بعت الرساله دي باسم شروكسي، ودي منظمه مخترقه، وبتعرف ان الاشخاص دول هم المخترقين. فبيروحوا يتجمعوا وبيشوفوا ميعاد الاختراق، وعايزين منهم ممالك كتير في خلال يومين. وكيم بيكون متعصب جدا عشان اختباراته كلها موجوده، ويون شايف ان نظام الحمايه الخاص بيهم ضعيف، وسي هو المسؤول عنه اساسا. وعلشان كده بتقرر يون انها تقفل المختبر خلال اليومين الجايين علشان يشوفوا يعملوا ايه، سواء دفع 80 مليار وين او تجاهل الامر. وبرغم كده لسه مش عارفين هم شافوا الملفات دي ولا لا، ولازم يعرفوا الضرر. بس في الاول انهم يامنوا كل
كل حاجه كويس وينفوا الاخبار عن الاختراق لغايه ما تشوف هيعملوا ايه. فبتيجي تمشي جونغ بتجيب لها معلومات الشخص اللي متابعها واللي اسمه تشاون، وده كان جاي متقدم كحارس بس اتطرد من شغله، وبتشكرها وبتمشي. فبتروح تبحث عن الهاكر دول واللي عملوه في شركات تانية، وبتلاقي ان كل ما حدش اعلن عن اي اختراق او دفع مال. وبتشوف ملف تشاون اللي اشتغل في ملف المخابرات وبتستغرب منه ومش عارفه تقربه منها ولا تبعده. فهنا تشاون بيقرر يروح عشان يتقابل مع ليمون الرئيس السابق في الجيش، وده اللي ما قابلوش من سنين، وبيعتذر بس بيستغرب من تواصله معاه فجأة، وبيسأله لو هو حرض على شركة بي اف وعلشان كده قبل الدعوة ان يروح لمؤتمر، وبيدور وعاوز يعرف هوية الشخص الارهابي اللي دمره. فبنروح لعام 2024 مع تجمعهم وبيفكروا في رسالة الجنود، وطبعا يون كانت موجودة هناك، ولما بيوصلوا بيرحبوا بهم جدا. بس في الوقت ده بيكون في قنبلة حصلت في المكان، وان اللي عمل كده واحد من الاربعة دول، لا اما بارك او جين او هان او حتى يون، علشان ما كانش حد يعرف بيه خالص وكان بيستهدفه اساسا. وانه صاب بارك لما اتاكد انه مش هو اللي عمل كده، وبرغم ده بيكون ليه متاكد ان يون هي اللي عملت كده فيه وحاولت قتله، وعلشان كده تشاون بيكون عاوز يتاكد ان هي فعلا اللي عملت كده ولا لا عشان كل خطته ما تروحش على الفاضي. فبيعرفوا في انها كانت عايزه تغير القانون عشان تعمل اللحوم المصنعه وراثيا، وغيرته بالفعل من بعد الحادث ده. بس وقتها من بعد الحادث هو فقد رجله، وهو بيفكر من وقت مظهره في المشفى وكان عايز يحقق في التفجير اللي حصل، وبيقعدوا انه يساعدوا على تدمير يون علشان هي مستمرة في أفعالها. وبيواجه تشاون عشان لازم ينتقم وما يكررش خطأه، وخطته انه يروح ليون ويكسب ثقتها ويشتغل عندها، وبالفعل بيخطط لده. بس في شخص بيروح عند لي، ومن الواضح ان يون مش هي المسؤول عن التفجير، وفي شخص تاني عاوز يتخلص من تشاون ويون مرة واحدة، وبيبحث وبيجيب كل معلوماتها. والحال ان جاي بيكون عند لي اللي متأكد ان تشاون هيسمع كلامه، واللي بيكون بيستمر في البحث عنها، وشاكك في انها في علاقة مع مدرب بحث سين اون، وشايف ان ممكن ده يبقى نقطة ضعفها. وبيقرر ليه انه يخليه مساعدها الشخصي وعاوز ينتقم منها، وبيفكروا بجنازة اصحابه اللي وعدوا انه ينتقم مع معدى الوقت، وبيبدأ في رحلة الانتقام بتاعته. فتشاون بيكون رايح علشان يتقابل مع سان اون بما انه اتعين كحارس ليون، وبياخده معاه بيلاحظ كل حاجة في المكان، وبيلبسه ملابس خاصة بالواقع الافتراضي، وبيوري له مختبر بيقف قدامه، وبيروح عشان يقاتل شخص افتراضي قدامه وبيتحارب معاه عشان يشوف مهاراته. وبالفعل بيكون قوي جدا في القتال، واللي بيتابع القتال ده هو سان وسيو، وبيختبروه باكتر من طريقه سواء في القتال او التصويب او حتى القياده والملاحه من اشخاص تانيين والحواجز اللي بتتحط قدامه، وبينجح في تجاوز كل حاجه. فبيعدي الواد وسان بيروح يساله، وهو اساسا بيكون عارف كل حاجه عنه، بس سان بيساله عن مهمته وانه ساب الجيش السنه اللي فاتت، وكمان ساب بارك، وبيبدا يحكي عن الحوادث اللي حصلت في عام 2023 و2024. ولما بيساله عن الراتب بيستغرب وبيمشي، والحال ان كل حاجه بتكون متصوره ومتابعين تحركات تشاون على طول. فبنروح لهونغ اللي بتكون بتحضر اغراضها وبتمشي، في حين ان سيو كيم وسان اللي لسه مطوروش نظام الحمايه، وسان بيعرفها عن صفات تشاون واللي لازم يبحثوا عنه اكتر بس هو كويس. فبتروح تشوف الفيديو ده، وده الخاص بالعصابه اللي بيهددوا اللي يعملوه، وبتكون بتتعرض لتهديد من اشخاص كتيره، وبيبان في انها خايفه قدامها، وعلشان كده جونغ بتكلمها انها تقبل تشاون علشان من الواضح انه قوي جدا ويعرف يحميها كويس. فبيروح البيت وبيكون شاكك ان في حد موجود، وبالفعل بيلاقي الشخص ده وبينجح في تهديده، بس بيروح يتحارب معاه وبيضربه، وبيعرفهم بيه ان اللي عايزينه منه هو يون عشان يخلصوا عليها، وبيهددوا ببنته عشان ما يدفعوا لي مال كتير، وبيعرضها عليه مقابل المال وامان عيلته. بس تشاون بيرفض يعمل ده وبيهدده بالموت. وفجاه جونغ بتجيله وبتاخده، وبيكون ده اختبار من يون اصلا، وبتروح تعرفه عن عصابه تجار المخدرات اللي عايزين يخلصوا على يون، وبتروح تاخده المقر بي اف، وبتوديه عشان يقابل يون، وبالفعل بيقابلها، وبيروح يعرفها في ان لازم يكون في ثقه متبادله بينهم هما الاثنين علشان يعرفوا يشتغلوا بشكل كويس. ومن هنا بتعرفوا في ان هو الشخص اللي كانوا محتاجينه، بس جايز يكون ليه دافع خفي، والحال انه كان موجود اساسا في كل حاجه بتحصل. وبتفكروا بالقياده البحريه، وبيرفض يعرفها اي حاجه، بس ما عرفوش يمسكوا اي هاكر موجود، وده نفس اللي حصل في القاعده البحريه. وبتفكر في ان حتى لو دفعت المال ممكن ما يفكوش التشفير ومش هيقدروا يتابعوهم، ومش عارفه تعمل ايه عشان تمسكهم. وبتقرر ترن على جونغ عشان تدفع الفديه، وده في اخر ربع ساعه، وبالفعل بيبعتوا رصيد ليهم، وان دي وقتها فرصه تعقبها للمال. بس هي بتكون خايفه لحد يعرف بالاخبار دي، فبيروح معاه عشان يجهز العربيه، وبيروح يركب معاها بما انه تعين خلاص كحارس شخصي. فبنروح لسيو اللي بيلاقي ان التشفير اتفك ويون دفع المال الكتير ده، وكل افراد المختبر بيعرفوا. فسام بيروح لمبنى الجنازات، وبيلاقي ان الشخص اللي مات ده اهله بيبكوا عليه كتير، والحال ان الراجل ده بيكون موجود، وده نفس اللي كان بيبص ليون نظرات غريبه وقت الحادث اللي حصل على عربيتها. فبنروح لكلام كيم السائق مع تشاون وبيتعرف عليه، في حين ان يون بتكون عند جاي اللي بيتكلم عن الاختراق اللي
اللي حصل وعايزاه ساعتها في تتبع المال، وبيسألها عن مصداقية بي اف، وعلشان كده هي جت له عشان تخليه اول سياسي يمسك بفيروس الفدية اللي اخترق كل الشركات. فبتمشي وتفتكر كلام جاي في انه عايزه تتبرع لمجالات كتيره بمال اكتر من اللي دفعته للهاكرز، وانها تقدم للشعب مدى امان المنتجات، بس مش هتكشف عن طريقه تصنيعها. علشان كده باقي الشركات هتقلدهم وبتقرر في انها تواجهه وتتبرع، وبيتفقوا سوا وبتشوفوا انه وحش وطماع جدا. فسام بيتصل على يون وبيعرفها ان يونغ اتعرضت لحادث وهي ماشيه وفي حاله خطيره في المشفى، واللي بيكون متابعها من الواضح انها كانت مخبيه حاجه. فهنا يون وتشاون بيوصلوا لمقر الاقامه، وبتروح تفكر في ان المختبر اخترق وواحده منهم اتصابت، وبكده في حد عاوز حاجه من المختبر ده وبتمشي، وبتخلي تشاون يروح عادي، وبيشوف ان الفندق كله متراقب. فبيروح وبيتراسل مع بنته اللي بتدرس في مدرسه خاصه، وبيشوف الكاميرات اللي على شكل زرار، وبيشوف كل اللي حصل وبيركز في الاختراق، وبيلاقي في ان ده نفس اللي حصل لهم. وبكده بيقول ان مش يونيا اللي عملت الانفجار، فبيقرر يروح ليها في وقت متاخر، وبيعرفهم في ان الهاكرز دول جايز يكونوا من روسيا، وبيوضح لها كل حاجه واللي بتدل على رموز الاختراق. وبيكتشف ان في حد بيستخدم نفس اسلوب المنظمه بس مش هي، وبتلاقي في ان الشخص ده قريب منها جدا واكيد مش عايز يكشف هويته، وبتفضل تفكر في الشخص ده، وعلشان كده بتروح على طول. فبتروح تفكر في عمال المختبر، وان سيو اكيد اول شخص هيكون موجود، وبتفكر في انه ممكن يكون سان اون، وبتشك في كل الموجودين، ولا جايز ده يكون كيم، ولا يكون هونغ، ولا يكون جونغ، وبتفكر في ان واحد منهم هو اللي عمل كده، وبتتصدم والجزء بيخلص على هنا. فيا ترى يون هتكتشف مين اللي عمل كده؟ ده نعرفه الجزء الجاي. تابعونا، فما تنسوش تشتركوا في قناة فعال الجرس يا حلوين. سلام.